خالقا الأكوان يا رب الورى، سبحانك ربا علا وتكبرا، أنت الإله الواحد المتفرد، أنت المقيل لمذنب متعثرا، أنت الدليل لمن أضاع سبيله، من سار في درب العبادة أبصارا. أرسلت نورا هاديا هو أحمد، للناس بالحق المبين مبشرا، فالحمد ربي دائما لك، إننا بعقيدة التوحيد نلنا المفخرا، نشهد بأنك واحد لا ند لك، رب قدير للعباد مسخرا. الله جل علا باسط النعم، رب الإنس والجان بارئ النسم، لا رب إلا هو معبود نوحده، ندعوه وحده دون الخلق كلهم، الخلق والأمر لله البديع الذي لولاه لم تخرج الدنيا من العدم، هو الرحيم بعبد مذنب وجل قد عض معترفا أصابع الندم، هو السميع لشكوانا إذا عرضت بنية مبتلى ذا الدافع السقام، قد سخر الكون في حكمة قد سمت لعابد زاهد ينأى عن الحمم، منزل الغيث بعد القحط واليأس، وباسط الرزق في الإبكار والظلم، خلاق في أحسن التقويم ذا البشر، وواهبا له عقلا خص بالفهم. خشئ الغلاة الظالمون محمدا، والآل فيهم قالوا قولا جائرا، قالوا علوم الغيب توجد عندهم، وعلى العوالم كلهم قد سيطرا، فبقولهم هذا الفظيع تجرأوا، قد أشرك المخلوق مع رب الورى. هذا كتاب الله ينطق واضحا، فالغيب عند الله وحده قادرا،
فرسولنا لو كان يعلم غيبه ما مسه سوء لغير ما جرى، لاستكثر الخير وضرا دافعا عن نفسه قطعا وخيرا أحضرا. لكنه التجهيل عم بفحش من غلا، ومنهم قدوتي قد حذرا. فاشهد لنا يا ربنا إذ إننا براء منهم والجميع لقد درى.